احمد طلع هيك انا ما بزبط معي. ها انا كل يوم 10 قطع 20 قطعة ما بزبط معي، 50,000 قطعة طلع بدك تخلصه. خلص تمام لعيونك، خلص اليوم بدي اخلص كل الشغل، اليوم بدي اسهر للصبح. بخلص ما بخلص ما لي علاقة، بدي 50,000 قطعة بدي اسجل لك ساعة على عدد. عليم اليوم مو الحساب، اليوم شو بدي احرق لك الشغل، اليوم خميس والشغل كله تعفيس. تمام. شو؟ اليوم الحساب؟ ايه اليوم الحساب، ما الخبر ليش؟ اليوم الحساب. ليش اليوم شو بالشغل عمي؟ ورجي. وين راح؟ الو يا احمد. معلم وين رحت؟ اوه صرت بالعمرة اخوي وعم حج والله. الله رحت على الحج اليوم الحساب، رحت على الحج. طلع لبتلي فيك اذا بتيجي هلا بحرق الورشة. لا لا برجع برجع اخوي، ليش طلع ببتلي فيك انا مقصات مقصات اخوي، عيف انا ولين لك وين راي؟ جد.